يا الله يا صاحب اللطف الخفي والوعد الوفي، بك نستجير وبك نستعين وبك نكتفي. اللهم احفظ بلادنا عمان وبلاد المسلمين من الوباء والفتن والحروب. اللهم إن هذا الوباء قد غدا من حولنا وأمره بين يديك، فحل بيننا وبينه بلطفك وسترك وعفوك ورحمتك، واحمنا من شره وبلائه وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين.